هذاك اش مكتب لي ربي وانا راضي بقسمتي وما نحب نعذب معايا حد. يا محمد القاسم، زبيده بنت خالتك متسمي عليك من صغرتها. هو كانوش خيبة طباع عمك شكير اللي خدرنا بنخذته وجاتنا ثقيلة عرس هو وبنته فرد وقت، ولا رانا عملنا الفرح وراهي زبيده توا حذانا. قول لي عاد اش تعمل وقتها؟ تقول مرتك ليه ما تقومش بيا، راني ما نحبش نتعبك في جرتي. قاسم، حموده يحبك ويعزك، عمي ما ينجمش يقعد حذاك نهار وطول. وانا ما قلت لحد حد يقعد بحذايا. عاش ولدي اسمع كلام امك، راني نلوج على مصلحتك. مالي لك كان بمراه حلالك تقف في جنبك تصبرك وتقوم بيك حتى يفرج ربي. معناتها انت تحبي ناخذ زبيده باش تخدمني؟ انت لحمها ودمها، ماهيش باش تخدم براني. ربي فرج وليدي، ربي فرج.